عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كنتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. مرحبا بكم معايا في قناة ام نزار للطبخ والشيوات. فيديو جديد اللي غنشارك معكم فيه كيك بالشوكولاته اللي كيجيو خطيرين رائعين للوليدات ديالنا. المهم بقاو معايا فيديو الاخير باش تشاهدوا المقادير وطريقه التحضير. المقادير اللي غنحتاجو في الكاب كيك ديالنا كما كتلاحظوا معايا، هنا عندي كاس معمرش ديال الزيت، عندي هنا كاس معمرش ديال سكر سنيده اولا كاس لاو ديال سكر سنيده، عندي هنا كاس ديال الحليب بحرارة المطبخ، عندي الملحة، عندي ال vermicelle باش غادي نزينو من الفوق. وانتم اللي عندكم، انا ما عنديش هذاك pépites chocolat، غادي ندير غير ال vermicelle. عندي هنا chocolat poudre، عندي 3 ساشيات من هاد الشكلاط بودره، عندي جوج بيضات تما بحرارة المطبخ، عندي هنا جوج خمارات فانيا، وعندي هنا واحد جوج كيسان ديال العنبه ونص، جوج كيسان ونص ديال العنبه ديال الدقيق الابيض. الطريقة بسم الله. اول حاجة كما قلنا البيض ضروري يكون بحرارة المطبخ، شوية الملحة باش كنوازنوا بها الذوق، ضروري الملح. عندي هنا كاس لاروب ديال السكر سنيده، وعندي هنا sachet ديال ال vanille. صافي هنا غنضرب كلشي حتى كيندمج ديال البيض مع سكر سنيده ونحس به داب، عاد غنحبس. صافي البنات، دابا غادي نضيف الزيت. الزيت غنبقى نضيفو بشوية بشوية. بعد ما درت الزيت كما كتلاحظوا نساجم، دابا غنبدا نضيف الحليب. الحليب واخا نضيفو في دقه واحدة ماشي مشكل. صافي بعد ما سالينا من السوائل، دابا غادي نبداو نضيفو النواشف. اول حاجة كندير الكاكاو، انا كلشي كنغربل. صافي بعد ما نسجم لي الكاكاو، دابا غنبدا نضيف الدقيق. كما قلت لكم الدقيق راه عندي جوج كيسان ونص ديال الدقيق. غادي ندير كيك شوية. دابا غادي نزيدو الخمارات. عندي هنا جوج ديال الخمارات. مني درت جوج خمارات غندير شوية ديال الخل. صافي غنحرك الكل جيدا حتى كينسجم ليا هادشي كامل مزيان. صافي البنات، وها هو الخليط ديال الكاب كيك وجد. ملاحظة، الا شفتوا الخليط ديال الكيك كان ثقيل ليكم بزاف، على حيت على حسب نوعية الدقيق زيدوا معلقه ديال الماء، ولا شفتوه خفيف زيدوا معلقه ديال الدقيق. صافي دابا انا غنغطيه وغندير في الثلاجة على الاقل مده ديال واحد الساعة ونصف اولا ساعتين. صافي وديك الساعة نجبدو. ضروري ما نخليو الكاب كيك ديالنا يرتاح لينا في الثلاجة. بعد بعد ما دازت 2 سوايع جبدتو من الثلاجه. كما كتلاحظوا راه شرب على الكيكان صافي، هذا هو القوام ديالو. دابا غناخذ القوالب اللي غادي ندير فيهم ديال الكاب كيك، هادو هما اللي غندير فيهم. بسم الله. نحاولوا ما نعمروهاش كلها تلفون، نخليو فيها تقريبا بحال اللي غنعمرو الثلث ديالها ونخليوه الربع تقريبا. هانتوما غتشوفوا القياس اللي غادي ندير شحال. صافي البنات، دابا بعد ما كملتهم كاملين دابا انا غادي ندير عليهم هذه chocolat vermicelle، وانتم ديروا اللي عندكم pépites chocolat، اللي عندكم شوية اللوز concassé effilé كاوكاو، اللي عندكم اي حاجة. انا متوفر عندي هذا، صافي درتو. كما قلت لكم هاد الوقيته انا الفران مشعله عليه على درجه الحرارة 200 من الفوق ومن التحت. صافي غادي ندخلهم يطيبوا، هما راه دغيا كيطيبوا، ردوا معاهم البال راه دغيا دغيا. صافي نتلاقاو ونشوفوا الشكل النهائي ديالهم. البنات ها هو بعد ما خرجتهم من الفران كيجيو على هذا الشكل، كيجيو رائعين وكيجيو طالعين. بالنسبة للتزيين كيبقى على حسب الاختيار ديال كل وحده. هذا البنات هو الشكل النهائي ديالهم، كيجيو على هذا الشكل، كيجيو رائعين ساهلين في التحضير وكيجيو ناجحين من اول تجربه. جربوهم البنات، انا متاكدة انهم غيعجبوكم بزاف بحال هكا الوليدات ديالكم. المهم البنات وصلت معكم لاخر الفيديو، كنتمنى تشاركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس باش توصلوا دائما بالجديد. والى فيديو جديد، وشكرا على المشاهدة.